الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك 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 فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين. سبحان الله. क्या बात क्या बात बोला था सुभान अल्लाह। والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. سبحان الله. وهذا البلد الأمين. सुभान الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. سبحان الله. क्या बात है क्या बात. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. सुभान صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين آمين. وصدق رسوله النبي